السلام عليكم، تسمعوني شباب؟ ممتاز. نرحب فيكم في محاضرة اليوم. نبدأ اليوم في الفصل رقم 4 اللي هو عنوانه Loading and Hauling، وتترجم باللغة العربية اللي هو التحميل والنقل. مهم جدا الكونسبت في هذه المحاضرة تفهمونها، لأن يبنى عليها كثير من الحسابات فيما بعد. راح ناخذ مصطلحات جديدة، فأرجو أن تصغوا جيدا. وبعد ما نعطي شوي مقدمة راح أشغل لكم فيديو نعمل عليه شوية اكسرسايز حتى نربط ما نغطيه من معادلات مع قياس الإنتاج الفعلي. لعل أهم كونسبت في قياس الإنتاج هو حساب السايكل تايم. شو المقصود بالسايكل تايم؟ الدورة. سنكتفي في هذا المقرر بقياس دورة الحفارة، أي الباكهو أو البلدوزر أو اللودر. فالدورة هي في التحميل، يعني من بداية المغراف من التحميل، وبعدين في ذراعه ينزل الأتربة في الترك، بعدين يرجع إلى مكان التحميل. هذه السايكل حق اللودر أو الباكهو. السايكل حق الترك إنه عدة سايكلز من الباكهو أو اللودر. خلينا نقول حجم المغراف متر، وعندنا الترك 10 أمتار الساعة حقته. فإذا لوجيكلي إنه محتاجين إحنا إلى 10 دورات من اللودر عشان تعبي لنا الترك. لنفترض هذه ال10 دورات مدتها 3 دقائق، أو خلينا نقول 5 دقائق. معدل كل دورة، طبعا أحيانا الدورة الأولى سريعة واللي بعدها بطيئة، وأحيانا الحجم الأول بدل ما يكون متر مكعب يصير متر إلا، والثاني متر ولذا احنا نقول هذا الجزء النظري مهم جدا، انه هو يفترض انه كل شيء بالتمام والكمال، بينما عندما نشوف الفيلم راح نشوف فيه زياده او نقصان، ولذا يظل الجزء النظري يعطينا نتيجه تقريبيه. فاذا قلنا احنا اخذ مثلا على سبيل المثال 5 دقائق، والكباسيتي 1 كيوبيك متر، وحجم الترك 10 متر مكعب، إذا هو بحاجة إلى كم؟ احنا قلنا 10 دورات عشان يعبي الترك. إذا نسمي هذه السايكل حق اللودر سايكل تايم. أنا عندي سايكل تايم لللودر وسايكل تايم أخرى للترك، ومهم نعرف الاثنين لأن راح نشوف في معادلات قادمة نعمل فيها قياس الإنتاجية اللي هي حفر وتحميل وتنزيل. تعريف السايكل تايم كما ترون في الشريحة اللي أمامكم هي fixed time plus variable time. Fixed time represent those components of cycle time other than travel time. It includes spot time, load time, maneuver time, and dump time. Fixed time can usually be closely estimated for a particular type of operation. Variable time represents travel time required for a unit haul material to be to the unloading site and return. إذا احنا عندنا جزئيتين شباب، الجزئية الأولى نسميها fixed والأخرى الفاريبل. إذا variable time mainly related لحركة المنشأة، عفوا لحركة المعدة، بمعنى
خاصة الترك عندنا مثلا أخذت 5 دقائق في التحميل، ربما تأخذ نص ساعة في روحة، ربع ساعة تنزيل 10 دقائق، والرجوع بما أن نزلت اللود قد يكون أقل من ذلك، فالتوتل half an hour. فهذه فيها travel time، والفيكس تايم فيها قليل. في حين نشوف الترام أن شغلها عفوا اللودر معظمه واقف قليل الحركة، فيكون الفيكس تايم فيها كبير والترافل تايم صغير. في حين السايكل حق التراك الفيكس تايم قليل والفاريبل تايم كبير. So variable time relate to travel time. Please pay attention. Travel time أي يتعلق بالحركة من موقع إلى آخر، وراح نشوف فيما بعد شنو المؤثرات على الترافل تايم، لعل منها السبيد وطبيعة الأرض وغيرها. طيب travel time represents the travel time required for a unit to haul material to the unloading site and return. إذن في ذهاب وتنزيل وعودة. طيب ماذا يعتمد الترافل تايم؟ الترافل تايم يعتمد على وزن المعدة، قد تكون لودر أو تكون تراك، والباور حقها، condition of the whole road، يعني هل الطريق مستوي أو يعني وحل وفي بطء بالحركة. الجريدز هذه مهمة جدا، راح نقرأ اللي هي الجريدز اللي هي الميلان. طبعا في أرض دائما مستوية 100% بيصير فيها صعود ونزول، وهذا راح نقرأ. الاتيتيود مهم جدا above sea level، يعني منطقة الرياض أو مدينة الرياض هي تقع على ارتفاع 500 متر من سطح البحر. ليش يهمنا الاتيتيود؟ يهمنا لأن كثير من المعدات تعمل بأسلوب تصميم ماكينة يعتمد على البريشر اللي هو الضغط. فالضغط كل ما ارتفع، يعني حوالي كل كيلو متر ارتفاع الضغط يقل بنسبة 10 درجات، وكل ما قل الضغط كل ما قل كفاءة الماكينة. احنا يعني الرياض والمنطقة الشرقية يمكن ما نشوفها بالعين مجرد، لكن لما نروح نصعد للجبال وتشوف انه العزم حتى السيارة انك تضغط على البنزين كثير عشان توصل للسرعة المطلوبة، والسبب ان الماكينة ما تقدر توصل للسرعة المطلوبة بهذا الارتفاع. نجي الى كونسبت مهمة، rolling resistance. rolling resistance. rolling resistance تعريفه it is used to determine maximum speed of vehicle in a specific situation. طبعا rolling resistance اللي هي الاحتكاك بين الكفرات وسطح الأرض، وكل ما صار يعني سطح الأرض خشن وموجود يعني في نعومة فوق شوي اللي هي زي الاسفلت، كل ما صار الرولينج ريزيستنس أقل، ومن ثم سرعة السيارة تكون أكثر أو المعدة. The resistance a vehicle encounter in traveling over a surface consists of two components. أي مقاومة حركة المعدة تتكون من عنصرين أساسيين. rolling اللي هي يعتمد على قوة التلاصق بين الكفر والسطح. طبعا نشوف احنا أحيانا كثيرة سيارات تغرز، والسبب أن الاحتكاك بين الرمل والكفر يكون ناعم، فيكون هنا الرولينج ريزيستنت جدا متدني إلى درجة أن السيارة ما تمشي. فكل ما زاد الرولينج ريزيستنس كل ما صار في ما يسمى، راح نشوفه من بعد، قوة تراكشن هي اللي تعطي عزم الماكينة تمشي. طبعا احنا يهمنا في هذا الإطار نوعين من العجلات، العجلات المطاطية الاعتيادية والعجلات اللي هي نسميها الكراولر أو العجلات الحديدية، وهذه فيها بعض الاستثناءات. إذن هذا العنصر الأول. العنصر الآخر نسميه جريد ريزيستنس. الجريد اللي هو يعتمد على المناسيب، يعني أحيانا السيارة تصعد في الموقع أو
بين موقع الحفر وموقع الردم تصعد وتنزل، فهذه لازم نحسب حسابها. Therefore, total resistance equal grade resistance and rolling resistance. إذا grade يعتمد على المناسيب والرولينج على الحك. نجي الآن إلى الرولينج ريزيستنس، ألا وهي الريزيستنس كيف نقيسها يا شباب؟ هنا معطينا كيلوغرام بير متريك طن أو الكيلوغرام. لما أنا أقول الريزيستنس بين الكفر وسطح الأرض 100 كيلو، راح أشوف فيما بعد معادلة أدخل هالرقم في المعادلة يعطيني أقدر أطلع منها السبيد، لأن كل هذه المقدمة يا شباب على الريزيستنس هي لقياس سرعة المعدة. وليش يهمنا سرعة المعدة؟ سلطان السلطان تقدر تعلق؟ والله الحمابشة تقدر تعلق؟ فيصل المشرقي. المعدة دكتور، تفضل يا عبد الله. سرعة المعدة دكتور تقاس بايش يعني؟ ايوه، ما في احد يتكلم شباب؟ طيب عشان نحدد يا دكتور إذا خلينا نشوف اذا عندكم صوت هنا. ما اسمعك. اقول يا دكتور علشان نحدد. طيب اعيد السؤال وجاوب. ما نسمع الاصوات. ما ادري والله. خلينا نشوف هنا. ميوت. الان شباب تكلموا، تفضل. عشان نحدد يا دكتور نوع. اعيد السؤال، وهو انه احنا من خلال الاكسرسايز حق الرولينج ريزيستنس نحسب ما يلي: المقاومة، عشان نعرف بالأخير نعرف سرعة المعدة. طيب غريب أنا ما أسمع. دقيقة بس، لأن هنا عندي find mute all. ما أدري ليش هذا ما أدري ليش ما يتكلم. لا أعلم. إن هنا تسمعوني الآن شباب؟ تسمعون؟ نعم، لكن أنا ما أسمعكم. دكتور ما تسمع الآن؟ مثلك. نعم. ميوت. ما أدري ليش 6 نيو شات مسؤول رسيد. طيب خلينا نشوف الشات. طيب في أحد يقدر يتكلم منكم؟ عبد الرحمن البكيري. سم واضح الصوت يا دكتور؟ ممكن تتكلم؟ تفضل يا بكيري. سم. لا والله أنا ما أسمع شباب. لحظة بس، ما أدري ليش. دقيقة شغلة والله. طيب ما أدري إيش الإشكال. ممكن واحد يقترح حل أو شيء يقول لي. إيش الحل يا شباب؟ نرجع للسيتنج. ايوه 3 نيوتنات. ممكن شيء في الاعدادات. خلينا نشوف. انا رحت للاعدادات. moderators help use phone for audio.
speaker volume is good, display closed, notification sessions ما أشوف فيها audio and video. Set up your camera and mic. الآن تسمعوني شباب؟ دكتور نسمعك بس أنت. طيب ممكن أحد يتكلم منكم؟ تكلم العمران، خلنا أشوف أسمع صوتك ولا لا. في أحد يقدر يتكلم؟ بخيت اسمعنا يا شو دكتور، المشكلة؟ تسمع الصوت. دكتور ما يلا تسمع. بخيت تكلم، أنا ما أسمعك. بخيت؟ أي نعم دكتور سم. طيب يعني ما أدري شو السالفة. غريب. اطلع وادخل. أوكي نطلع الآن ندخل. دكتور واضح الصوت لك الآن؟ إيه الآن. شكرا جزيلا، اشتغل معي، بارك الله فيكم. طيب خلونا نشوف. شكرا، هذه ملاحظة جيدة. نطلع وندخل. طيب نرجع إلى chapter 4. احنا توقفنا عند شريحة اللي هي قياس السايكل تايم. اوكي، شريحة كم شباب؟ 4 ولا 5؟ طيب 5. بارك الله. خلينا نبدأ التسجيل هنا. اسمعوني شباب؟ طيب واحد يتكلم منكم واسمعه. أي نعم يا دكتور سم. شكرا يا أخي. بارك الله فيك. دقيقة بس، هذا ليش ما يفتح شيء؟ اوكي، إذا نحن قلنا في شريحة 5. خلونا بس نبدأ التسجيل هنا. Open session new. اوكي، إذا نحن قلنا ممكن نعبر عن المقاومة في الأثقال كيلوغرام resistance اللي هو بين الكفر وسطح الأرض. To avoid confusion, the term resistance factor will be used in this chapter to denote resistance kilogram per ton. مهمة شباب، شو المقصود كيلوغرام per ton؟ لنفترض معدة وزنها 100 طن، وراح نشوف في فاكتور فيما بعد. فإذا هنا الرولينج ريزيستنس أقدر أعبر عنها إنه والله
بما أن 100 أضرب 100 طن في كيلو طن، إذا الهوريزونتال ريزيستنس للحركة 100 كيلو جرام. أوكي. في هنالك another factor يأثر على الرولرز ألا وهو التاير فليكسنج. تاير فليكسنج الكفر مطاط، زين، فأحيانا يعتمد على قوة الضغط اللي فيه، منتفخ، قليل، متوسط، وغيره البنتريشن اوف ذا ترافل سيرفيس، أي انه احنا ما نحس فيه. كثير من الكفرات يصير فيها اختراق قليل من سطح الارض، وراح نشوف كل ما زاد هذا الاختراق كل ما زاد الريزستنس. طبعا ما نحس فيه احيانا بالعين المجرده ويقل على الاسفلت والاماكن الصخريه، لكن في مواقع العمل، في تربه، في وحل، فيصير في always يعني المستوى الأسفل للكفر ينزل عن مستوى سطح الأرض. So the rolling resistance factor for rubber tired vehicle equipped with conventional tires، لأن راح نشوف الآن حتى أنواعها تغيرت، صارت راديال وغيرها، ولكن احنا نمشي على هالفورمولا for the time being. هو يساوي لي إذا كان ربر 20 كيلو جرام بير طن. طبعا طن مثل ما قلنا وزن المعدة، قد تكون تراك، قد تكون لودر، قد تكون باكو and so on. لما يكون عندنا radial tires راح يكون الريزيستنس 15. فإذا الراديال تاير حسن من أداء الكفر. بعدين الريزيستنس تزود لكل انش او ما يقابل 2.5 سنتيمتر تقريبا of tire penetration. يعني اذا التاير نزل 2.5 نضربه في فاكتور او في زياده هنالك فاكتور كيلو جرام بير طن، خلينا نقول صار 4 سنتيمتر. اوكي، الفور هذه نقسمها على 2.5 ونضربها في 15 يعطينا الريزستنس. صار 5 نضرب ال 15 باي 2 تصير 30 كيلوغرام بير طن. راح نشوف المسائل فيما بعد. So this leads to the following equation for estimating rolling resistance as follows. Rolling resistance factor equal في المترك system 20 plus 6 times centimeter penetration. Okay. Next. So the rolling resistance in kilogram equal rolling resistance factor times the vehicle weight. Table 4.1 provide values for the rolling resistance. Okay. إذن أمامنا the type of surface concrete asphalt, a resistance 20. Firm, smooth, flexible 32. إذن كل ما زادت ليونة السطح كل ما الريزيستنس. طبعا كل ما زاد الريزيستنس قلت السرعة. Please before we go to the end remember يا شباب إنه this table we want to find the resistance. لأن راح لنا جهد، لكن لا ننسى الفكرة والمبدأ. ليش نقيس الرولينج ريزيستنس؟ again and again راح يصير عندنا charts في السلايدز القادمة تبين لنا العلاقة بين الريزيستنس والجريد والسبيد. إذا أنا التارجت حقي I want to find the speed. Once I find the speed أنا عندي الديستنس بين نقطة ألف وباء لحركة خاصة القلابيات لأن مسافات بعيدة، فأنا أقسم الديستنس على السبيد يعطيني التايم. فإذا راح نشوف فيما بعد أمثلة أنه والله في صعود وفي نزول وفي شيء مستوى أفقي. نقسم كل جزئية لحالها ونحسب ريزيستنس لكل جزئية، وبعدين عند ديستنس لكل جزئية نقسم السبيد عفوا الديستنس على السبيد يعطينا التايم لكل جزئية، فيصير عندنا التوتال سايكل مجموع الجزئيات
Then all this exercise, at the end, we find the speed. From the speed, we have the distance, we find the time. So the importance of fighting cycle time. Once I know cycle time والcapacity حق التراك, I can see what's the productivity. طيب تقول what's the productivity of a truck? Well, the productivity of a truck, خلينا نقول حجم الحملة في التراك 10 متر مكعب. طيب إذا هذه تروح وترد خلال ساعة تحميل 10 متر مكعب بالساعة، والله أخذها نص ساعة، إذا إنتاجيتها 20 متر مكعب بالساعة. إذا أنا لما أنزل 10 لوريات 10 في 20 الإنتاجية للأسطول 200 متر مكعب بالساعة. إذا هي من حسب أنا الفرد واحد لواحد تراك أقدر أطلع الأسطول حقي، لأنه مطلوب مني في ذاك اليوم إني أحمل مثلا 1000 متر مكعب. كيف أنا أصمم هذا الأسطول؟ لازم أعرف كل واحدة كم إنتاجيتها وأضربها وأقسم الفوليوم الإجمالي على حجم كل مركبة ويطلع لي التوتال تايم. هنا في ملاحظة مهمة أرجو أن تنتبهوا لها شباب، ألا وهي الكراولر تراكتورز. كراولر تراكتورز شباب اللي هي المجنزرة، لما إيش يمشي التراك أو هذا على مجنزرة. طبعا من النادر إنه التراك تمشي على مجنزرة، ولكن التراكتر ممكن يمشي على مجنزرة أو على كفر. أوكي، الآن نشوف the standard method for rating crawler tractor power measure the power actually produced at the hitch when operating on a standard phase series. Thus, the rolling resistance of the tractor over a standard cell has been subtracted from the tractor performance. The rolling resistance of a towed vehicle must be considered for calculating total resistance of the combination. طيب راح نشوف فيديو فيما بعد شو المقصود بهذا الكلام. خلوني ابحث الان اذا اقدر اعمل له سيرش. اذا راح نقول تراكتور والواي. جميل، الان هذا امامي تراكتور والواجن عشان نفرق بين التراكتور والواجن. شباب شو المقصود بالتراكتور والواجن؟ ابغاكم بس تشوفون الفيلم الدقيقة يعني عشان ايش ننطلق فيما بعد في الكورس. اطلعوا عليه شباب عشان نفرق بين التراكتور وبين الواجن. اعطيكم دقيقة، تسمعني يا بخيت؟ اي نعم يا دكتور اسمع. يلا عندكم دقيقة عشان تشوفون الفرق بين التراكتور والواجن، لأن هذا مدته أكثر من 5 دقائق 15 دقيقة، فما احنا محتاجين نشوفه كله. تراكتور
خلصتوا يا شباب؟ بخيت؟ اي نعم. طيب، الفقيه موجود؟ ايوه البكيري، ايش فهمت من الفيديو؟ هلا دكتور. حياك الله. اللي هو تراكتور يستخدم هذا الشيء اللي وراه يعني للتعبئة وزي كذا، ويسحبها. طيب مهند، تفضل مهند، رفع ايده. يلا يا مهند، ايش تعليقك؟ التراكتور هي المقطورة، والويجن هي اللي تشيل فيها الأتربة أو الحمول نفسها وراء المقطورة نفسها. احسنت. مهم جدا يا شباب، يعني تشوفون هذا سمبل، بس راح يجي عليه اسئله، وكثير من الطلبه خبرتي السابقه يسووا اخطاء. انتبه، اذا انا عندي تراكتور، لاننا بنقيس سرعه التراكتور، وعندي وراها واجن اللي هي عربه للحموله، اذا انا اقدر اركب 2 3 واجن على التراكتور، واحده ورا الثانيه، او واجن كبيره. فنرجع الى الشريحه ذي، شريحه 11، ونشوف ستاندرد ميثود. لاحظ في كراولر، اللي في الفيلم هذه كراولر ولا على ويلز؟ على ويلز، وتستخدم في المزارع، لكن ممكن تصير كراولر. هنا يقول الباور اللي هي موجوده هي نفسها راح تكون اللي تجر التراكتور اوفر ستاندرد سيرفيس. The rolling resistance of the towed vehicle، لاحظ towed vehicle يا شباب، ذاك تنتبه له. towed vehicle هي الواجن، must be considered in calculating the total resistance. بمعنى إذا صار عندي التراكتور تمشي على كراولر، أنا أحسب ريزيستنس فقط حق الواجن. إذا كانت تمشي على كفرات، فأنا أحسب وزن التراكتور زائد وزن الواجن. راح نشوف عليها تمرين فيما بعد. نشوف الآن، نقيس الريزيستنس، الحين نقيس الجريد. وش المقصود بالجريد ريزيستنس؟ إذا العربة أو التراكتور تصعد إلى فوق نسميها بوزيتيف. طبعا ممكن نسميها نيجاتيف والعكس بوزيتيف، ولكن تم يعني التوافق بأن في الصعود بوزيتيف وفي النزول نيجاتيف. هذا تشارت يمثلها. لاحظ طبعا كل ما صعدت بيصير وزن المعدة ضد الحركة، وبالتالي السرعة بتكون أقل. أحيانا هذا السلوب نعبر عنه الميلان حقه الواي اكسس على الاكس اكسس. في هذه الحالة السؤال هنا عندي 5 على 100 يصير السلوب عندي 5%. طبعا في الواقع لما تشوف اي مشروع ما في كونستنت سلوب، لكن احنا في الاختبارات راح نعطي، نفترض ان هذه الجزئيه من حركه المعده صعود نزول او على surface of it. The exact value of the grade resistance may be found multiplying the vehicle weight by the sine of the angle. إذا هو يقصد هذه الكومبوننت هي عبارة عن الساين اللي هو هذا فوق هذا في الويت، يعطيني WG. For a grade usually encountered in construction, it is sufficiently accurate to use the approximation of equation 4.4. Grade resistance factor in kilogram per ton، واحنا قلنا دائما الطن هو ايش؟ ها يا نفيسة، شو يمثل لي الطن؟ كيلوغرام بير طن. يلا يا نفيسة. كم دكتور؟ أعيد السؤال. لو ايش تمثل لي طن بالنسبة لإيش؟ هذه equation 4.4b grade resistance factor
in kilogram per ton equal 10 times grade. احنا قلنا التن شو تمثل لي هذه؟ الوزن الحمولة نفسها احسنت، عارفها ممتاز. مكعبات بالقلاب. ايوه، فكل ما زادت الحموله هي الفاكتور نضربه في الوزن، فكل ما زاد الوزن اكيد الريزستنس تزيد. فاذا كان عندي طن يطلع لي 1 كيلوغرام، اذا 2 طن اضرب تي كيلوغرام بير تي تايمز 2 يعطيني 2 كيلوغرام اند سو اون. اوكي، هنا ملاحظه that is one grade upgoing is considered to have grade resistance equal to 1% of fecal weight. خلينا نقول وزنها طن المعدة، فإذا صار عندي slope up 1% resistance راح يكون 1 times 1 ton أو 1000 جرام يطلع لي 10 كيلوغرام resistance. Again and again. تفضل. بالسؤال الحين الطن هذا هو وزن المعدة مو وزن الحمولة اللي في المعدة صحيح ولا؟ هو الوزن المعدة زائد الحمولة. في الذهاب قبل تنزيل الحمولة أنت عندك حمولة زائد معدة. في الرجوع بس عندك الديد ويت، ما عندك حمولة، فيصير وزن المعدة. واضح؟ واضح. طيب يا أبي، فإذا احنا قلنا كل 1% عبارة عن 10 كيلوغرام بير طن. طبعا راح نشوف في equation you don't need to memorize this, but this is like a rule of thumb. إنه it's good to have it. Okay. Grade resistance may be calculated as follows: fecal weight times grade resistance factor. Grade resistance equal fecal weight times grade. إذا أنا عندي two types of resistance: grade and traction or rolling resistance. Then the total resistance is rolling resistance plus grade resistance, or we can express it in kilograms or in percentage. طيب. إذا effective grade may be easily calculated by use of equation 47. Effective grade equal grade plus rolling resistance factor. الفاكتور موجودة عندنا في التيبل الماضي. الآن ندخل في example، بعدها ناخذ فيديو قليل مدة قصيرة، بعدين نشوف إذا في أسئلة وأجوبة. Here is a wheel tractor scraper. طبعا scraper أنتم ما متعودين على هذا الإكويبمنت scraper. لعلي أنا أعطيكم صورة منها بسرعة. scraper. يوتيوب. هي موجودة شباب بالكتاب يعني على العموم، لأن راح نغطيها بنهاية الفصل هذا. سكريبر يعني ان اكشن. حقيقة سكريبر مهمة جدا، راح نشوف هي تحفر وتنقل ايش؟ أعطيكم دقيقة تشوفون شكل سكريبر، لأنه هو بدأ مثال قوي جدا في الكتاب، فتفضلوا اطلعوا عليه دقيقة عشان تعرفون شلون شكلها وكذا. طيب.
خلاص الوقت يا شباب. هاي الكاري خلصتوا من الفيديو 1 minute. طيب ها ابن سعيد أحمد سمر. شفتوا الفيديو؟ اي نعم. طيب شفتوا سكريبر، هذه تقوم بحفر وتحميل وتنزيل في مشاريع كبيرة راح نتطرق لها في نهاية الشابتر، ولكن يهمنا نشوف الاكزامبل. لاحظ شباب ويل تراكتور، يعني تراكتور قد تكون على ويل أو على كراون، لأن حل هذه الأسئلة يعتمد على وصف السؤال. ويتنج الوزن حقها لاحظ 91 طن، يعني كبير. is being approached in a whole road with a tire penetration of 5 centimeters. What is its total resistance and effective grade when the scraper going up 5%, when it's going down 5%. طبعا بالفيلم يوريك ما في straight 5%. طيب نشوف السولوشن. rolling resistance اوكي شباب من الايكويشن equal 50 كيلو جرام per ton times 91 يعطيني الكيلوغرام. الجريد ريزيستنس هي ال 5%، فاذا انا وزن المعده احولها الى كيلوغرام واضربها في 5% تعطيني الجريد ريزيستنس. اذا التوتال ريزيستنس ان باوند or in كيلوغرام يظل 9100. هذا في حالة صعود المعدة، صح ولا لا؟ قبل لا انتقل بليز لازم تفهمون البيسك يا شباب. قبل لا انتقل من هذه السلايد كل واحد يقول لي انا فاهمها، عشان في المثال اللي بعده شوي بيكون يعني خطوة متقدمة. طيب ما في سؤال. effective grade احنا طلعناه 5% اعطانا في السلو، وفي الرولينج 100 divided by 20 يعطينا 2. اذا الجريد ريزيستنس هنا مثل ما شفناها، لاحظ هنا ماينس وليس بلس. ليه؟ لان في نزول، عندي ماينس 4550. طيب الرولينج ريزيستنس اوريدي عندي 4550، اذا التوتال هنا ماينس 4550 بلس 1. اذا الريزيستنس في النزول زيرو، معناه الماكينه ما تبذل جهد كثير في النزول. فاذا الافكتيف جريد اقدر يعني اعبر عنه في البرسنتج. اوكي، اذا انا عندي 5% ماينس 5% بلس 5 يساوي لي زيرو الافكتيف جريد. أتوقف عند هذا الشريحة اللي هو example 2، وإن شاء الله نكمل معاكم الأسبوع الجاي. بالنسبة للاختبار أنا أنتظر رد من الدكتور عبد الله، اقترحت عليه أن يكون الاختبار في chapter 1 و 2 إضافة إلى جزئية الأخلاقيات. So please take note of this. طبعا الاختبار راح يكون closed book إن شاء الله، راح يكون مساء الخميس القادم. راح يكون في جزء نظري بلا شك، وفي جزء عملي عفوا حسابي. Chapter 2 plus ethics هذا اللي اقترحت عليه، بس انتظر يأكد لي عشان ان شاء الله يعني تأكد. طيب سوف اخذ الحضور. مهند خليني بعد الحضور اذا عندك اي لا بس بالنسبه للاختبار اللي هو القوانين تعطى ولا نحفظها بس؟ لا تعطى. طيب مهند موجود. الحناتشبة موجود. الحنابجة دكتور موجود. الحنابجة يلا. عبد الله بالفقيه موجود. العجمي موجود. العجمي موجود يا دكتور. المغيرة، الشمري، الشهراني يحيى، العنقري، الزير،
الجبين، المرشدي. دكتور سعد الشمري موجود بس علق عند الجهاز. الجبرين موجود برضه. المرشدي موجود. طيب والجبرين. طيب وصلنا للمرشدي. المرشدي موجود. السلطان. السلطان حاضر دكتور. أبانمة. حاضر أبانمة. العريفي. الجبرين. حاضر دكتور الجبرين. سهلي. موجود سهلي. البكيري. موجود البكيري. المسن سليمان. عفوا بخيل. موجود. النفيسة موجود. الشهري عمر. طيب أحمد بن سعيد. عمر موجود يا دكتور. موجود بن سعيد. طيب عمر الشهري موجود يا دكتور. طيب شباب، محمد عبد التواب. عبد التواب موجود يا دكتور. والعمران موجود، شفت اسمه. طيب شباب، اللي يبغى زيادة في العلم يمكن ما أمداني أنا، يعني العلم مفتوح يا شباب، لكن هذا اكسرسايز كنت أنا ناوي يعني أعرض عليكم، ولكن بسبب الإرباك ما عرضته. كان بودي أعطيكم هذا الاكسرسايز يا شباب لو تناظرون هذا الفيديو، لأنه يورينا الحقيقة، يورينا اللودينج تراك versus فاللي بيطلع عليه راح يشوف أمامنا كراولر يعبي التراك. فتمهيدا للأسبوع الجاي عندي هذه الأسئلة، أوكي أبسألكم إياها وشوف، لأنه إذا فهمتوا هذه يا شباب تسهل عليكم فيما بعد. أسئلتي هي كالآتي على هذا الفيديو. أوكي، what is cycle time for the backhoe اللي هي loader. طبعا هي ممكن تصير loader excavate. Second, what is cycle time for the truck? اوكي، فابغاكم في بدايه المحاضره القادمه نقعد 5 إلى 10 دقائق على هذا الموضوع، حتى لما نرجع ونكمل بالثيري يصير في ربط بين الواقع وبين النظري. طيب يا شباب، انا اكتفي بهذا الحد. اللي عنده احد اي استفسار انا موجود، واللي يبي يعني ينهي السيشن الله يوفقه. دكتور ممكن انك تنزل هذه المحاضرة مسجلة؟ والله يا ابني عندي مشكلة الحين، انا براجع الاي تي تي، يعني انا قاعد اسجلها للشعبة الاخرى، ولكن كل ما احاول اشغلها ما يشتغل معي، ما ادري ليش. تمام يا دكتور. معذرة يعني. لا شكرا، يعطيك العافية. دكتور دكتور تسمعني؟ اوكي شباب تفضل، في احد كان بيسأل؟ ايه قبل شوي انت تخبر علق المايك عندي، ما ادري تسمعني يا دكتور؟ ايه ابني تفضل. قبل شوي انت تحضر علق المايك، ما ادري سمعت اليوم رديت عليك ولا لا؟ شو اسمك انت؟ عمر الشهري. اي سجلتك عمر، في غيره؟ عمر سم. يا شنو الاسئله اللي انا سويتها لكم؟
اللي هو كم اللودر والسايكل تايم حقت التراك. ممتاز. ابغى تذكرني في المحاضره. ابشر. اي لان احنا نحاول نربط يا ابني بين الثيري وبين انا دائما اقول معمل هذا المقرر هو العمل الميداني. You are on the site you imagine وتشتغل مع المقاول، لأن المقاول هو اللي يحرك الإنتاج في الموقع. طيب في غيره شباب؟ خلاص؟ خلصنا شباب؟ يلا نشوفكم على خير.